سلام لي زامي، مرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم غادي نخدموا اون فلور اون تيسو ب5 دقائق بطريقه سهله وبسيطه. فكيف ما تشوفوا انا خدامه بالساطا، مي تقدروا تخدموا الثوب خفيف بحال الكوطون، لو تول، لورغانزا ولا كما يسافر ديجا ولا الموسلين. فبقى معايا حتى الاخر باش تشوفوا النتيجه النهائيه. غادي نحتاجو الظرف ديال الثوب، شي حاجه دايره. انا هنا اختاريت شمعه حيت محتاجه الديامتر صغير، ان ستيلو، خيط وبرا لا كولور ديال التيسو، بريكي، دي اكسسوار كاينه صدفه، اون بيرل، اون باغيت، الاستيك دو شوفو. غادي نشدو الثوب، غادي نرسمو عليه دائره. انا هنا خديت شمعه صغيره حيت محتاجه دي بيتال صغار، غنصايب وريضات صغار. دونك نتوما تقدروا تختاروا على حسب الحجم اللي بغيتو فيهم الوريضه. تقدروا تختاروا بحال دابا الكاس ديال الاتاي ولا جبانه، العبار اللي بغيتو، سي افو دو شوازير. فوالا ابخي غادي نقطعو. بوغ انفو غادي نقطعو لو سيركل 10 المرات، حيت غادي ندير لكم جوج انواع ديال الورد، وحده دايره وحده بوينتي. دونك وكل ورده غادي نحتاجو فيها 5 ديال لي بيتال، 5 ديال الأوراق. غادي نقطعوهم ونبداو. فمن بعد ما قطعنا لي 10 سيركل، 5 سيركل بوغ شاك فلور. دونك بيسكو انا عندي الساتان الى طوندونس ا الفيلوشي، دونك جو في باسي البريكي في لي دي بيتال. ابخي على حساب التيسو اللي عندكم، الا كان عندكم الكوطون فما تحتاجوش، مي الساتان والورغانزا والتيل والموسلين ضروري خاص دوز عليهم البريكي. دونك جو في باسي plus vite et on se retrouve après. نبداو اول ورده واللي هي غادي يكونوا لي بيتال ديالها دايرين كيف غادي تشوفوا في الاخر ملي غنساليوها. دونك غادي نشدو اول ورقه نطويوها على جوج بوغ افوار ان دومي سيركل، نثبتو الخيط والبرا بان بتي نو، و ابري اون فا باسي لا كوتور في لو كونتور اللي محلول، خياطه زيكزاك من الفوق لتحت او العكس من الفوق لتحت الفوق. بنفس الطريقه غادي نديروها للبيطه الاولى والثانيه والثالثه والرابعه والخامسه حتى تكون عندنا ورده كيف ما غادي تشوفوا معايا الطريقه. فانا غادي نحاول ما غاديش نزرب الورده الاولى، حيت الورده الثانيه غادي تكون نفس الطريقه، غيكون اختلاف بسيط. دونك غادي تشوفوا معايا الطريقه الاولى، مي ابخي الثانيه غادي شويه غادي ناكسيليريو لي موفمون. لا دوزيام بيتال بنفس الطريقه غادي ندوزو الخياطه على لو كونتور اللي محلول، فوالا لا تروازيام بيتال، وغادي ندوزو على لا كاتريام الى سانكيام بيتال. فالطريقه سهله وبسيطه، و ça va être l'occasion idéale pour passer un bon moment مع بنياتكم. فنون سولمون غادي يكون ان بليزير ديال لي طرافو مانيوال ou bien créatif, mais ça va être un plaisir de faire quelque chose وتشوفوا بنياتكم لابسين. فوالا هذه هي النتيجه ديالو. دونك شنو نديرو دابا؟ غادي نربطو لا بروميير بيتال مع لا دوزيام بيتال بالخيط والبرا et on va serrer، وغادي نعاودو نديرو اون دوزيام كوتور باش نحكمو الورده مزيان. دونك غادي نعاودو دوزيام كوتور في كاع لي بيتال، نعاودوهم بالخياطه تو سامبلومون. فانا جو في اكسيليري لو موفمون، ما كاينش شي حاجه اللي غادي نقدر نقولها في هذه المرحله ابار ان لا كوتور غادي دوز عليهم كاملين. on va les serrer et on va se voir après. فكيف ما تشوفوا هذه هي النتيجه ديال لي بيتال دايرين. فوالا on va faire un nœud de fin de couture.
باش نساليو الخياطه ونثبتوها. فوالا هذه هي النتيجه النهائيه. من بعد ما سالينا لا بروميير فلور اللي كانت طايره، دابا غادي نديرو لا دوزيام فلور. دونك لا ديفيرونس اللي بيناتها ان الثانيه غادي نطويوها الطويه الاولى ونعاودو نطويوها الطويه الثانيه بوغ افوار ان تريونغل، غيكون عندنا مثلث. وغادي نديرو لا كوتور بحالها بحال الاولى، غير كاين واحد الفرق بسيط، هو لو سونس ديال هذاك البلاصه اللي محلوله نحافظوا عليه. يعني الا بدينا الخياطه من البلاصه المحلوله كاع لي بيتال كاملين او الوراق كاملين نبداو الخياطه من البلاصه اللي محلوله باش منين يدخلوا في نفس لو سونس. دونك كيف تشوفوا انا بديت من البلاصه اللي محلوله من الجنب، ما بديتش الخياط من البلاصه اللي مسدوده. دونك لي بيتال كاملين الخمسه غادي نبداوهم بنفس الطريقه باش نحصلوا على ورده لي بيتال ديالها مثلثين او بوانتو. دونك غادي نشوفوا الطريقه في البيتال الاولى والثانيه وابخي كوم دابيتود اون با اكسيليري باش من بعد ندوزو للزواق ديال الوريدات اللي غيكون يا بلي بيرل او بصداف مغلفين بالتيسو. ومن بعد غادي نشوفوا فين غادي نحطوهم هاد لي فلور، يعني كيفاش غادي نستعملوهم. دونك بنفس الطريقه كيف تتشوفوا لا دوزيام بيتال الطويه الاولى دومي سيركل و تنديرو الطويه الثانيه بوغ افوار ان تريونغل وندوزو لا كوتور من البلاصه المحلوله. دونك نفس الطريقه غادي نديروها لثلاثه الوراق اللي باقيين باش نحصلوا على وريده مثلثه. دونك دابا غادي ناكسيليري الفيديو حيت نفس المراحل تتعاودوا ونتلاقاو من بعد. هذه هي النتيجه ديال الوردات، هذه البوانتو وهذه الدايره. دابا غادي ندوزو للزواق ديالهم. فالدايره غادي نستعملوا لها البير اللي عندها التقابل نقدروا نخيطوها، والثانيه غادي نستعملوا لها صدفه مغلفه بنفس التيسو ديال الورده. فانا جي بريفيري اني نخيطهم مي ابري سي افو دو فوار، تقدروا ديروا لصقه شوط ديال السيليكون، انا جي بريفير البرا والخيط. وهادو بجوج غادي نحطوهم في ليزاكسيسوار ديال لي شوفو، الباريت و الاستيك. نقدروا نستعملوه حتى في البوندو ديال الشعر. وبقاو معايا حتى لاخر الفيديو باش تشوفوا الطرق الاخرى اللي نقدروا نستعملوا بها هاد لي فلور. فكيف ما تشوفوا هذه هي النتيجه ديال الوريدات اللي صايبنا. طريقه سهله، هادو وريدات اون بلو موسلين توجور من لي شوت ديال لي تيسو اللي ديجا خدمت بهم. هادو مخدومين بديامتر كبر شويه من لي زوطر، فانا تعمدت اني نصايب دي فلور صغار ودي فلور كبار باش تشوفوهم وتشوفوا النتيجه ديالهم. فكيف قلت لكم تقدروا تستعملوهم في لي زاكسيسوار ديال لي شوفو، تقدروا تستعملوهم في لي ساك ديال البلاج، دي تيشورت كي سون فاد ما فيهم لا زواق لا والو، تقدروا تزيدوا اون فلور هكايا، تقدروا ديروا بوغ لي صوندال ديال البنيتات الصغار او ميم لي صوندال ديال لي جون. في جلالب لي دابا طوندونس اللي تنديرو فيهم البيرلاج. كيف ما تشوفوا تلقاو وريده اون تيسو فيها دي بيرل على الانتيريور ومكمله بالعقيق ولا بالجوهر ولا دوطخ بيرل. فوالا هذه هي النهايه ديال الفيديو، تنشكركم على المشاهده.
نتمنى يعجبكم المحتوى، وإلى فيديو قادم إن شاء الله. خليتكم على خير.